Bonjour mes amis, je suis ravi de vous retrouver dans une nouvelle vidéo. Alors la vidéo d'aujourd'hui, c'est l'entreprise et son environnement. Donc dans la vidéo précédente, on a parlé في الفيديو اللي فات هضرنا على la base de l'économie nationale, le circuit qui représente un schéma qui représente le circuit économique avec les 5 agents. Donc les circuits avec les flux financiers et les flux physiques qui relient les agents économiques qu'on a déjà vus, c'est-à-dire l'État, les banques, les entreprises, les ménages, etc. شفنا هادشي مع بعضياتنا وترجعوا لهذاك الفيديو اللي فات باش تفهموا مزيان هذاك الشيما وهذاك السيركوي ايكونوميك. Maintenant غنشوفوا مع بعضياتنا l'environnement de l'entreprise، يعني المحيط اللي يحيط بالانتربريز اللي كيكون عايشه وسط منه هي، بحيث ان l'entreprise ما كتعيش منغالقه على راسها. Donc l'entreprise est un système ouvert، يعني المقاولة هي واحد النظام منفتح على العالم الخارجي. Il entretient des relations constantes avec son environnement، يعني هي كدير واحد العلاقات قارة وثابتة مع المحيط ديالها. Cet environnement a des incidences sur le comportement de l'entreprise، يعني هذا المحيط ديال المقاولة عنده واحد التأثير، عنده واحد الوقع على السلوك وعلى الأنشطة اللي كتقوم بها هذه المقاولة هذه. Mais cette dernière influence également sur son environnement، ولكن حتى l'entreprise حتى هي كتأثر على l'environnement ديالها، حتى هي كتأثر على المحيط ديالها. دونك المحيط فين كتعيش l'entreprise كيأثر عليها وهي كتأثر عليه. دونك l'entreprise هي واحد الكائن حي كيتفاعل مع الوسط ديالو فين كيكون. دونك غنشوفوا كيسكو l'environnement de l'entreprise، يعني غنعرفوا اشنا هو هذا المحيط ديال l'entreprise. يعني غنشوفوا واحد الديفينيسيون، واحد التعريف على هذا l'environnement ديال l'entreprise، على هذا المحيط ديال المقاولة. غنشوفوا quels sont les facteurs clés à prendre en compte pour caractériser l'environnement de l'entreprise، يعني غنشوفوا شنو هما العوامل الأساسية والمفاتيح اللي خصنا ناخدوها بعين الاعتبار باش اننا نشخصوا ونحدوا الخصائص والميزات ديال هذاك المحيط ديال l'entreprise. وغنشوفوا لي دومين كلي، يعني هذا تساؤل شنو هما هاد العوامل الأساسية، هما لي دومين كلي de l'environnement de l'entreprise، يعني المجالات الأساسية اللي كتجسد فيها المحيط ديال المقاولة. Qu'est-ce que l'environnement de l'entreprise؟ يعني كما سبق وشرنا ليها، يعني غادي نديروا واحد ديفينيسيون وغنشوفوا ايضا لي غولاسيون entre l'entreprise et son environnement، يعني غنشوفوا العلاقة ما بين المقاولة وما بين المحيط ديالها. دونك ديفينيسيون، دونك في هذا الفيديو غنشوفوا ديفينيسيون دو l'environnement de l'entreprise، يعني واحد التعريف ديال اشنا هو هذا المحيط اللي كيحيط الوسط فين كتعيش هاد l'entreprise. لو روبير ديفيني انسي l'environnement، يعني لو روبير هو واحد القاموس، واحد ديكسيونير كيعرف لينا هاد المحيط ولا هاد الوسط فين كتعيش l'entreprise. ensemble des conditions naturelles et culturelles susceptibles d'agir sur les organismes vivants et les activités humaines، يعني المحيط او الوسط بشكل عام باش تداور الوسط ديال l'entreprise. المحيط يعني لو مو environnement في القاموس لو روبير كيعني كاع هذوك الشروط الطبيعيه والثقافيه والى ما غير ذلك التي من المحتمل انها قد تؤثر على الأعضاء وعلى الكائنات الحية والأنشطة الإنسانية. دونك هذا هو تعريف ديال لو روبير. appliqué à l'entreprise on parvient à l'analyse suivante. دونك إلا طبقنا هذا التعريف على الشركة، يعني قلنا بأن الشركة كتعيش في واحد الوسط، يعني وكاين مجموعة من الشروط ومن المسائل اللي كتأثر على هذا الوسط اللي هو الشركة. بطبيعة الحال الشركة هي كائن حي أيضا اللي كيتخلق وكيولد وكيتولد بلا كرياسيون ديال l'entreprise،
وكيكبر باللونسمون بالكرواسونس ديال لونتربريز كيوصل للماتوريتي يعني والشباب ديالو من لونتربريز كتولي خدامه، وربما يقدر لونتربريز توصل لواحد المرحله ديال الديكلان وتمشي تختفي من السوق، وهذه هي لا مور بالنسبه ليها. دونك هي عندها واحد دوره حياه بحال يعني كائن حي لونتربريز. دونك اش غادي كنخلصوا على ان l'environnement est constitué de tous les éléments extérieurs à l'entreprise qui ont une influence sur elle. Donc l'environnement الوسط او المحيط ديال l'entreprise هو كاع هذوك العناصر اللي خارجين على l'entreprise ولكن عندهم واحد التأثير عليها، يعني كيأثروا عليها. دونك كنفرقوا ما بين ان ماكرو انفيرونمون و ان ميكرو انفيرونمون. ديما اي حاجه ملي كتسمعوا ماكرو يعني شي حاجه جينيرال، شي حاجه جلوبال، شي حاجه كبيره عامه. ملي كنسمعوا ميكرو دائما ميكرو شي حاجه صغيره، شي حاجه دقيقه، شي حاجه خاصه فرديه. ماكرو شي حاجه جماعيه، ميكرو شي حاجه فرديه. ماكرو شي حاجه كبيره، ميكرو شي حاجه صغيره. دونك كنسمعوا ماكرو ايكونومي، ميكرو ايكونومي، ماكرو انفيرونمون، ميكرو انفيرونمون اكسيتيرا. دونك دائما ملي نشوفوا ماكرو شي حاجه كبيره. دونك ان ماكرو انفيرونمون هو l'environnement général de l'entreprise qui intègre les aspects sociologiques. يعني الماكرو انفيرونمون هو هذاك الوسط العام، الجو العام بشكل عام بشكل كبير، يعني اللي فيه كل ما هو اجتماعي، ايكونوميك اقتصادي، جوريديك يعني قانوني، تكنيك يعني تقني، طون ناسيونال كانترناسيونال، سواء على المستوى الوطني او على المستوى العالمي. ان ميكرو انفيرونمون يعني micro environnement هو l'environnement spécifique de l'entreprise constitué de ses clients. يعني الميكرو انفيرونمون هو هذاك الوسط او هذاك المحيط الخاص بالمقاوله اللي كيتكون من الزبائن ديالها، سي فورنيسور يعني الناس اللي كيمولوها بالماده الاوليه وبالسلعه الى غير ذلك، الفورنيسور الممولين، سي سو تريتون. لي سو تريتون هما الناس اللي كيخدموا مع الشركه بشكل مباشر، حيث ان الشركه مثلا واحد الشركه كتصنع السيارات وكتصنع كتمشي مثلا هي هذوك الكابلات اللي كيكونوا في البيبان ديال السيارات وكيكونوا في لي كابل، عوض ما انها كتركبهم هي وكتصاوبهم هي وكتقادهم هي، فهي كتلجأ لواحد الشركه المتخصصه في صناعه هذوك لي كابل ديال الكابلاج، وهذيك الشركه كتخدم ليها هذاك المنتوج البيني، هذاك البرودوي اللي غادا تحتاج ليه في هذيك وكتخدم ليها. دونك فوالا دونك مثلا اتصالات المغرب عندها شركات اللي مختصين انهم كيحفروا الارض وكيدوزوا لي كابل فيبر اوبتيك وكيديروا الريزو وكيدوزوا لي زيغوي وكيفتحوا لي زونغار. دونك اتصالات المغرب كتعامل مع هذوك كيخدموا هذه الخدمه في بلاصه حيت هي ما مسالياش وباغا تخدم شي خدمه اخرى. دونك هذا كيتسمى لي سو تريتونس، هذا كيتسمى دي سو تريتون، يعني واحد الناس اللي كيجيو كياخذوا واحد لابارتي من الخدمه ديالك وكيديروها في بلاصتك، عوض انت ما تصدع راسك بها كيديروها لكم هي وكتخلصهم واحد المقابل. دونك هذه شركه عندها البيرسونيل ديالها، عندها لورغانيزاسيون ديالها، كتخدم الخدامي لشركات اخرين كتسهل عليهم الخدمه. كاينين لي كونكيرون هما المنافسين، منافسين اللي كينافسوا الشركه في واحد السوق كيقترحوا نفس المنتوج او نفس الخدمه. دونك هذا الميكرو انفيرونمون. دونك الماكرو انفيرونمون قلنا كل هو شكل عام فيه الاجتماع، الاقتصاد، القانون، التقنيات، يعني مثلا شي حاجه اللي كبيره. ميكرو شي حاجه قريبه بزاف للشركه وكتاثر عليها بشكل مباشر المنافسين ديالها، الممولين ديالها، الزبائن ديالها، الناس اللي كتخدم معاها. اذا l'analyse de l'environnement conduit l'entreprise à rechercher les facteurs clés de celui-ci. دونك تحليلنا لهذا l'environnement سواء الماكرو او الميكرو كيقودنا اننا كنقلبوا اشنا هما
هاد المسائل اللي اللي كاينين بالضبط، وغنعرفوا شنو هما هاد المسائل اللي هي جوريديك او لا ايكونوميك ولا تكنيك في الماكرو اللي اساسيه وكتاثر على لونتربريز، وكيفاش لونتربريز بروحها تقدر تاثر على هاد المسائل، وكيفاش لي فورنيسور ولي سوتريتون لي كونكورون ولي كليون يقدروا ياثروا على لونتربريز وهي تاثر عليهم. هذه كلها غنشوفوها في لي دومين كلي دو لونفيرونمون دو لونتربريز، غنشوفوها في يعني فيديو قادم ان شاء الله، غنتطرقوا فيه لكل حاجه شنا هي، كل عنصر من العناصر ديال الماكرو شنا هو، وكل عنصر. دونك اللي فهمنا اليوم هو ان لونتربريز ما كتكونش ساده عليها في واحد الجزيره منعزله ومنغالقه على العالم، بل هي كتعيش في واحد الوسط، وسط اللي هو عام وشامل، ماكرو انفيرونمون كيأثر عليها وكتأثر عليه، ووسط اللي هو صغير كيأثر عليها بشكل مباشر وكتأثر عليه هي ايضا بشكل مباشر. دونك كنتمنى ان هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، بارطاجيو هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم باش تعم الفائده، ابوناو لاشين باش تستقبلوا المزيد من الفيديوهات على لونتربريز وعلى الماناجمنت. يعني حنا دابا هذا الكور ديال لونتربريز اي سون انفيرونمون، ولكن هذا الكور في الناس ديال لافاك ديال الفاكولتي كيسميوه لو ماناجمنت. دونك راه بحال كاين بعض الاختلافات حسب الاساتذه، ولكن جينيرالمون لو كونتوني ديال هذا الكور كيخص الناس ديال الماناجمنت، الناس اللي عندهم الموديول ديال لونتربريز اي سون انفيرونمون في لوف بي بي تي. دونك واي واحد محتاج لشي معلومات في لورغانيزاسيون دي لونتربريز يقدر يستافد من هذا الكور هذا. دونك ابوناو لاشين باش تستقبلوا المزيد. مع السلامه وبالتوفيق.